did it, we did it, we did it, we did it. Amazing. بدكم. We found her 2 days ago. 2, 3 days ago. من هون ولا من تاني ميل بنعطيها؟ هلا ليشيلها بنشوف. هدفنا نحن نجمع كل اصحاب الحيوانات الاليفة مع حيواناتها اللي ضاعت او منصابه. يعني شعور كثير حلو لما يلتقوا. صار في عنا اكثر من 80 حاله. يعني المنظر لما تشوفي كيف الكلب واللبسان بيرجع بيجتمع بصاحبه، والناس اللي هن صراحة يعني مش سائلين على بيوتها ولا عفشها، عارفين تدمرت، بس بدهم هالشيء الرابط مع البيت اللي هو هالحيوان الروح. كيكا يا باتي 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 باتي. ضل بحس مثل هيك في ذبذبات الانفجار، بده يطلع شيء، بدي احس بالضغط اللي حسيته اول مرة واللي حسيته ثاني مرة. So lucky لا عم بيساعدني، واكيد رح يساعدني انه اقدر ارجع فوت على بيتي عشية ونام ببيتي عشية، مش انه بدي اطلب mom او حدا من اصحابي اذا جاي بدي انطره ليجوا لفوت معهم، اقعد معهم بس حتى انه يطمنوا علي وانه انا ماني لحالي. حميك حمص دليلة. Bisous.